السلام عليكم، واش راكم خاوتي؟ لاباس؟ الحمد لله. Voilà، هذه la deuxième femelle sauvage عندي واحد 15 يوم من اللي شريتها، عندها تقريبا بالك حساب ما قال مولاها بالك 3 mois في ال cage، الله اعلم. شوف خاوتي، هذه la femelle مازال ما روزاتش، مازال ما روزاتش. معناتها كاين ناس كي يشوفوا femelle ولا mâle مازال ما روزاش، مازال ما كملش، مقارو ما بياش، يقول لك ماهوش واجد. لا خاوتي، ما تغلطش. المقنين كي يبيض منقارو بزاف معناتها ماشي راه جاهز، معناتها c'est bon راه فايت الجهوزيه، راهو فايت الجهوزيه. كيما هذا ال mâle، ها هو، ها ال mâle، voilà، ها ال mâle، ها هو، هذا راه فايت الجهوزيه. ها voilà، ها هذا راه فايت جهوزي. La femelle مازالت منقارها ما بياش complet، mais راهي واجده الحمد لله، راهي تروح للعش وراهي تدي ال mèche، تهز القطن تديهم للعش. ها هم، ها معناتها اخوتي ال femelle الاولى هذيك اللي درت الفيديو تاعها الاول، هذيك c'est bon راهي على زوج بيضات، يعني دايرها بعيد برك على زوج بيضات. ان شاء الله باذن الله تكمل البيض تاعها وتحضنوا، راهي مع ال mâle تاعها راهم هانين. Voilà، هذه la femelle جديده c'est bon راهي تريبوندي وترقص لل mâle، مازال ما دخلتهمش مع بعضها، mais راهي تهز القطن. هاني دارلها موفرلها كيما الاخرى، ها كيما اختها موفرلها، هاني دارلها ال mèche ودارلها القطن هنايا. C'est bon راهي تهز القطن، راك تشوف فيه راهي مطيشاتو في الارض، راهي تهز تلعب بالقطن، تديه العش، تعيط normal عادي. معناتها واش دير لها انت la femelle باش توجد، surtout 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 ال sauvage، معناتها راهي كبيره عندها خبره، عندها خبره. واش دير لها؟ Insister على النقاوه تاع la cage، هاي وينه الدوش. كيما انا راني ملي جبتها يوميا راهي تدوش، وكي نقول لك يوميا تدوش معناتها ماشي تدوش خطره، خرجها برا نخليها تدوش، تعاود تنشف، تعاود تهبط تدوش، خليها حتى تشبع من الدوش، حتى تشبع من الدوش. وفر لها برك مشربيتين، ها مينا مشربيتين، هاني دارلها les godillots، هاك تشوف ال godille الاول وال godille الزاوج، ها وين ال godille الزاوج والفلفل الحار. علاش نقول لك مشربيتين وراني دايرلها ها ربعه نتاع les mangeoires، ها همين، باش ما نبقاش نديرونجي فيها كل خطره نروح عندها ونجي عندها، لا علقها في بلاصتها، خليها تبقى مرتاحه، دير فيك ال confiance، ماكلتها باينه. Voilà، ها كيما هذا هاي دارها هنا، هذا mélange، mélange هذا نقي، راني مصفيه نقي تاع شكاره ماشي تاع الكامي والكيكيو. وهادو simples، هاهم trois mangeoires simples، هاهم هنا تشوفيهم. Voilà السيبيا هاي وينا ال godille هذا، ها ال godille هذا، هذا راني داير فيه. Voilà، ها هذا راني داير فيه، نفتت فيه البيض، قشور البيض والسيبيا راك تشوف فيه. وهذا راني داير فيها زريعة الشوك، ها وين ها داير فيه زريعة الشوك، بلاد نيجر، داير فيه زريعة الصنوبر. C'est bon، معناتها ماهيش مشكل كي la femelle تكون جديدة في la cage ولا انت المهم واش يكون عندك، انت المهم يكون عندك mâle زين واجد، ويكون عندك ما كاش عندك dérangement. علق la femelle. Voilà، ها voilà هاي la femelle، ها وينه مرتاحة، ال mâle ها وين تحتها، ها ال mâle تحتها، هاي la femelle تبقى مرتاحة، هاي la femelle تبقى مرتاحة وتحوس على ال mâle. ها شوف، ها دروك واش دير؟ خليها نزيدها 10 ايام، نخليها قدرت تبني العش وحدها فتبارك الله، ما قدرتش تبني العش وحدها. شفتها بزاف تعيط على ال mâle، واش ال mâle يعيط عليها بزاف، وشتها تبوزي، واش دير؟ طلقهم مع بعضهم وخليهم. Voilà صاينا مرحلة التشويق راني دايرها لهم، راني من بعدهم على بعضهم، راني خطرة على خطرة نحطهم مع بعضهم يشوفوا بعضهم. C'est bon، ها يبقى تحتها ال mâle، ها يعيط عليها. Puisque علاه سييتهم cage à cage، صح بقات ترقص، مازال ما بوزاتلوش، مازال ما بوزاتلوش، mais تحوس على ال mâle، surtout كي تشوفو تبقى تهز في القطن، تبقى تهز في كسمو في ال mèche تاعها. C'est bon، هذه واش راح نديروها؟ راح نديروها كيما la femelle الاولى. C'est bon خاوتي، راح نديروها كيما la femelle الاولى. C'est bon، تبعتوني خاوتي؟ معناتها عطيها الدوش، عطيها عطيها عطيها، مادامها سخانه عطي la femelle دوش. كل ما دوشت كل ما ترتاح، كل ما ترتاح لك نتايا، كل ما تنقى وكل ما توجد. هذيك هي توجد la femelle اللي وجدها الاكثرية الدوش وتشماس، ويكون عندك mâle مليح، يكون عندك mâle واجد قوي توجد بالسيف عليها. C'est bon خاوتي، ما كان هذاك التخلاط هذاك تاع الدواوات وما عارف شي فيتامينات وباش توجدها، ما كاش منها. راني وريت لكم la femelle الاولى كانت بانيه العشرة مبيضه. دوك ان شاء الله باذن الله دوك ندير لكم فيديو على la femelle الزوجه. نهار اللي ماش باغي نديرونجيها برك، mais راهي محضنه، خليها تكمل البيض تاعها، تفقس ان شاء الله باذن الله، وان شاء الله ننجحوا في الانتاج ونوريها لكم اخوتي وبها بولادها وكلش. C'est bon خاوتي، هيا تهلا في روحكم، بارك الله فيكم.